مرحبا متابعينا الأعزاء. هلا هون لطيف بيخطف طاهر، ومين راح يلاقي الطفل الصغير طاهر؟ هاي تفاصيل الحلقة اليوم. لطيف عم يراقبه لطاهر وهو طالع من الجامع، وبيلحقه لحتى يوصل لباب البيت، ولطيف بيقول له مشي معي عمو، أبوك بده إياك. فلطيف بيقول له يلا عمو، ايه راح امشي أنا، مع انه طاهر قال له في خطافي، بس لطيف اخده وهداك الولد اجدب بدهم يمشوا يعني الحدث. طاهر بيقول له ليش جبتني لهون يا عمو؟ ها؟ فلطيف بيقول له بدنا ناكل ملبس. طاهر بيقول انا رايح خلص، انه شو عم تعمل؟ لطيف بيناديه بيقول له طاهر تعال عمو تعال. طاهر بتوقف، ويعني هو بتفاجأ لطيف عم يحكي، ف بعدين بيمسكه لطيف وبياخده على الخرابة وبيقول له إذا صرخت رح أضربك وقتلك قتلة ما تعرف عليها بحياتك. طلع الحبل وبده يربطه فيه. هذاك الولد عم يعضله ايده، ف يعني لطيف بيصرخ، بيجيب حجرة وبيخبطه على راسه لطاهر. طاهر بيغمى عليه ولطيف بيربطه وبيخبيه بالخرابة مشان المسا ياخده بين البساتين، مدري ليش. ايه بس هذا الفيديو، يلا باي.